ازيكم عاملين ايه؟ واهلا بيكم في فيديو جديد. النهارده عايزه اقول لكم ازاي اقنعت اهلي اسافر 3 مرات في خلال سنه واحده لوحدي. لو دي اول مره تشوفوني متنسوش تشتركوا في القناه وتفعلوا رمز الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. لايك واستنى رايكم في الكومنتات في نهايه الفيديو ده. يلا بينا نبدا. كتير مننا كبنات حلم حياتنا ان احنا نسافر، ويا سلام لو نسافر لوحدنا، ويا سلام بقى لو برا مصر. يعني ده من الاحلام اللي زي ما بيقولوا عليها مستحيلة. بس انا هقول لكم النهاردة ازاي اقنعت اهلي اسافر 3 مرات، منهم مرة برا مصر ومرتين في مصر. المرة اللي سافرت فيها برا مصر كانت للهند، وسافرت الاقصر واسوان وشرم الشيخ لوحدي. مش لوحدي يعني بالظبط، سافرت مع اصحابي بس قصدي من غير اهلي. هقول لكم عملت كده ازاي. اول حاجة الموضوع فعلا كان صعب وخد مني وقت وزن وكل حاجة ممكن تتخيلوها. فترة طويلة جدا. انا قعدت حوالي 9 سنين بتحايل على ماما عشان خاطر اسافر الهند. بس انا عندي مشكلة فعلا عويصة زي ما بيقولوا، ان انا والدي متوفي وماما متعلقة بيا جدا جدا جدا، ففكرة ان هي تسيبني لوحدي دي مستحيل. ماما لحد اخر يوم في الكلية بتوصلني لحد باب الجامعة. ماما بتيجي معايا في كل حتة، حتى خروجاتي مع صحابي عادي مفيش مشكلة، هم اتعودوا عليها. ممنوع منعا باتا ابات عند اهلي وخصوصا لوحدي. ممنوع ان انا انزل الشارع اجيب حاجة وخصوصا لو بالليل، يعني في ممنوعات كتيرة جدا. بس انا كان على قلبي زي العسل عادي. الموضوع فعلا كان صعب ان انا اقنعها، خصوصا ماما مش بتخليني اروح الكلية لوحدي، تخيلوا بقى تخليني اسافر لوحدي. يعني ده كان مستحيل. الموضوع اخد مني 9 سنين بزن عليها، ماما عايزه اسافر الهند، ماما عايزه اسافر الهند. بس طبعا في وقتها انا كنت صغيره، وكل ما كنت بكبر ماما يا اما كانت بتبصلي بصه اللي هو شويه وهتزهق خلاص، يا اما تقولي الكلمه المشهوره ابقي سافري مع جوزك. وانا من الناس اللي هو مش بحب اعلق احلامي وطموحاتي على شخص. مش هستنى لحد ما حد يجي عشان يسفرني، لا انا عايزه اعمل حاجه يبقى انا هعملها بنفسي. فانا حاولت اشوف ايه هي البوينتس اللي ماما تفضل تقولي عليها، وجه الاعتراض بتاعها. فاول حاجه هي كانت شايفاني ان انا متدلعه وما بعرفش اشيل مسؤوليه. عشان اكسر البوينت دي وما تبقاش حجه، نزلت اشتغل وتعلمت ازاي اشيل مسؤوليه نفسي، وان انا خلاص بقيت independent في الحته دي. والفلوس اللي انا كنت دايما باخدها كنت بحوشها للسفر. فدي كانت اول بوينت. اتعلمت ان انا احط priorities في حياتي، ان بدل ما اخرج خروجه اصرف فيها 200 جنيه، لا معلش السفر اولى بيها. بدل ما اطلب اكل كل شويه، لا هاخد اكل معايا من البيت والفلوس دي السفر اولى بيها. بدل ما اخد اوبر رايح جاي وبتاع، معلش هتبهدل في المواصلات شويه بس السفر اولى بالفلوس دي. فكنت دايما حاطه برايورتي ان السفر اهم حاجه. رغم ان الوقت ده برضو ماما كانت معترضه، بس انا كنت حاطه امل ان شاء الله هيجي يوم وهسافر. تاني حاجة ماما كانت بتعترض عليها ان انا لو انا عايزة اسافر الهند مين هيبقى معايا هناك. المشكلة دي حلتها ان انا ليا اعز اصحابي، واللي بعتبرها زي اختي، وعيلتها بعتبرها زي عيلتي بالظبط، واحنا صحاب بقالنا 9 سنين يعني من ساعة ما ابتديت حبي للهند. فماما عارفاها كويس جدا وعارفين اهلها. ليا صحابي لما سافروا من مصر راحوا وشافوا اهلها وقعدوا معاهم، ودايما بيحكوا لي قد ايه هم ناس كويسة ولطيفة. فانا صممت انا عايزه اروح خلاص، ولو عايزه تضمني ان في حد هيبقى معايا هناك فشيكا هتبقى معايا هناك هي وعيلتها. فده برضو ريحها شويه. بس لحد هنا برضو هي ما كانتش مقتنعه. حاولت استخدم كل السبل والطرق ان انا ازن عليها، اللي هو خلاص انا جبت اخري، انا لو ما سافرتش هيحصل لي حاجه، لازم اللي هو لازم اسافر. زنيت كتير جدا. كل سبب كانت تقولي لا كنت بحاول اقدم لها قدامه اجابه مقنعه، اللي هو لا على فكره انا ممكن اروح ما تقلقيش. لما كانت بتقولي اطمن عليك ازاي، قلت لها هبقى معاكي فيديو كول 24 ساعه. فعلا ده اللي حصل. انا ما كنتش بقفل مع ماما غير لو خلاص انا داخله انام. اول ما اصحى الصبح بكلمها فيديو كول تاني عشان تطمن عليا. أم، كانت معترضة ان انا مش عارفة حاجة هناك وهتعامل ازاي. الحمد لله اطمنت شوية لما عرفت ان اللغة عندي كويسة وان انا كمان بتكلم هندي. غير النقطة الثالثة ان انا عملت بروجرام للرحلة ما يخرش المية. بعد ما عملت كل حاجة تخليها توافق، مرة واحنا راكبين الاتوبيس بقول لها يا ماما انا عايزة اسافر،
لقيتها بصيت لي كده، سافري. ايه بجد؟ والله. قالت لي اه خلاص، هتقعدي قد ايه؟ قلت لها اسبوع. قالت لي روحي. قلت لها بس كده؟ قالت لي اه روحي. انا طبعا الفرحه ما كانتش سايعاني. روحت البيت عملت بروجرام رحله ما يخرش الميه، كل حاجه. كلمت شيكا وقلت لها انا جايه واعملي حسابك وجهزي وكل حاجه. والبنت يعني اتحمست وخلاص انا جايه ان شاء الله. كان الكلام ده كان في شهر 8 وانا كنت ناويه اسافر في شهر 10. كله تمام. جيت قبل ما احجز التيكت على طول ماما راحت جايه لي كده على اللابتوب قبل ما ادوس كليك باي التيكت. انت راحت بتعملي ايه؟ قلت لها احجز التيكت خلاص. قالت لي لا انت مش هتسافري. قلت لها ايه؟ قالت لي لا انا كنت بهزر معاكي، انت مش هتسافري. طبعا انا حسيت ان الدنيا بتلف بيا كده اهوت، ولف بينا يا دنيا ودوخينا يا دنيا. يعني ايه؟ يعني شقى عمري والحماس والفرحه اللي انا كنت فيها دي كلها كانت على الفاضي. قالت لي حاجه من الاتنين، يا اما تستني لحد ما انا اجي معاكي، يا اما تشوفي حد انا اثق فيه يروح معاكي. دي التو اوبشنز اللي اديتهم. تخيلي يعني تروحي تقولي لصاحبتك تعالي نروح الهند، اللي هو انا ما بقولش لصحابي تعالوا نروح وسط البلد، اقول لها تعالي معايا الهند. طبعا الموضوع ما كانش سهل. حسيت ان هي بتقولي كده قصدا علشان يعني اللي هو تمسك ايدي كده وما تسفرنيش. سبحان الله في وقتها صاحبتي كانت سافرت الهند قبل كده وبقول لها، قالت لي طب انا هقول لماما. مامتها وافقت. سبحان الله. ولقيتها بتقول لي انا هاجي معاكي. اللي هو ايه بجد؟ انا كده خلاص حليت مشكله ان انا ماما تلاقي شخص تثق فيه سافر معايا. فصاحبتي دي ماما عارفاها كويس وعارفه عيلتها وواثقه فيها، فقالت لي مفيش مشكله لو هتسافري معاها. نيجي بقى حجزت التيكت. طبعا اول ما صاحبتي قالت لي امين وماما قالت لي ماشي، انا ما استنيتش لحظه قبل ما تغير رايها تاني وجريت وحجزت التيكت. ماما اليوم ده كانت زعلانه مني جدا، بتقول لي ايه ده؟ انت حجزت التيكت بجد؟ انا كنت بهزر، انا ما كنتش عارفه انت هتعملي كده. وزعلت واتضايقت وفضلت مخصماني. انت رجعي التيكت دي. قلت لها مش هينفع ارجعها، انا لو رجعتها اخسر الفلوس، حرام. فضلت قاعده على امل ان شاء الله الطياره تروح عليا، ان شاء الله التيكت تتلغي، ان شاء الله مش عارفه ايه. كل الكلام ده وعماله تدعي طول ما احنا كل ما الميعاد يقرب عماله تدعي ان انا ما اسافرش. بس الحمد لله يعني سافرت في الاخر. الكلام ده انا حجزت التيكت في شهر 10 والسفر كان في شهر 2. جيت في شهر 12 بالليل وانا قاعده كده لقيت فورم ظهرت قدامي لرحله وزاره الشباب والرياضه الاقصر واسوان لمده اسبوع ب 600 جنيه. يا بلاش يعني. انا بصراحه ما قدرتش اتردد لحظه ولقيت نفسي مليت الفورم. واول ما ماما صحيت الصبح، ماما انا مسافره الاقصر واسوان الاسبوع الجاي ونازله دلوقتي ادفع الفلوس. كده ماما فضلت متلماني اللي هو انت بتقولي ايه؟ مين اللي قالك اه اصلا؟ يعني ايه؟ قلت لها بصي بالعقل كده، قبل ما اسافر بره مصر الافضل ان انا اسافر جوه مصر واشوف الاول هعرف ولا لا. ولا قدر الله لو حصل اي حاجه اسمك معايا في نفس البلد، لان دي اول مره في حياتي اسافر ومش هسافر لوحدي. انا مسافره مع صاحبتي الانتيم اللي انت شفتوها في الفيديو اللي فات، هدى. يعني حد انت عارفاه واثقه فيه كويس جدا. فماما قلبتها في دماغها كده ولقيت ان هو it makes sense فعلا ان انا لو هسافر لاول مره يبقى الافضل خليني جوه مصر وبعد كده ابقى اسافر بره مصر. ده غير طبعا ان احنا عشان من اسوان فماما فرحت، يعتبر انا رايحه بلدها، كلمت العيله وعيله العيله كلها عشان اعرفهم ان انا مسافره. حسيت اللي هو يعني البلد كلها مستنياني. بس فعلا سافرت الاقصر واسوان وقعدت هناك اسبوع تبع وزاره الشباب والرياضه. هبقى اقول لكم التفاصيل بتاعتها. الرحله كانت جميله جدا جدا، من احسن الحاجات اللي انا عملتها في حياتي. بعد ما رجعت سافرت الهند. حرفيا ماما ما كانتش بتفارقني ولا لحظه عشان تفضل مطمنه. يمكن لما سافرت الاقصر واسوان الموضوع ده طمنها شويه، عرفت ان انا معاها على طول على التليفون كل شويه بطمنها. بس الموضوع ما كانش سهل عليها هي خالص. يعني فكره ان هي تسيبني والاول مره، يعني والله كنت متضايقه وانا سايباها، بس حسيت اللي هو I'm sorry. فلما سافرت الهند بقى الموضوع كان اصعب لان انا حتى مش جنبها في نفس البلد. بس اللي كان مهون الموضوع شويه الفيديو كولز. بعد ما رجعت اول ما ماما شافتني في المطار قالت لي انسي السفر، خلاص مفيش رحلات تاني، انت كان حلم عمرك الهند واديكي رحتيها، الاقصر واسوان واديكي رحتيهم، ما تقوليش سفر تاني. لو انا طبعا مش هقدر اتكلم ولا افتح بقي، انا كده جبرت معايا والحمد لله وشكرا. بعديها بكام شهر، في شهر 10
لقيت مرة واحدة فورم تانية تبع وزارة الشباب والرياضة لشرم الشيخ ب400 جنيه 5 أيام. يعني أكيد مش هقدر أفوت الفرصة دي. لقيت نفسي لا إراديا مليت الفورم أنا وصحابي سما وهدى. فاللي هو أنا هجيبها لماما ازاي دي يا أرمط؟ هجيبها لها ازاي؟ أقول لها ازاي؟ أنا عايزة أسافر تاني ولوحدي برضو من غيرها. واللي هو أنا فعلا فضلت كده قلقانة بعد ما مليت الفورم أجيبها لها ازاي. فاما صحيت الصبح قلت لها ماما بصي هقول لك على حاجه، انا عارفه ان انا كده بتقل عليكي بس دي اخر حاجه خلاص. شرم الشيخ. طبعا لكم ان تتخيلوا الكلام اللي انا سمعته والزعيق اللي انا خدته والتهزيق اللي انا خدته برضو، بس ولا همني. المهم ان انا في الاخر هسافر. بعد كل الكلام ده قالت لي ماشي روحي. بس ليه بقى؟ ماما كلمت يعتبر كل الناس اللي في الوزاره، عرفت كل التفاصيل وخدت ارقام المشرفين اللي هيبقوا معايا وبقت بتكلمني وتكلم صحابي وتكلم المشرفين تتاكد ان كل حاجه تمام. يعني انا والله كان اهون عليا ان انا اخدها. فروحت شرم الشيخ تبع الوزاره، قعدت هناك 5 ايام ب400 جنيه. برضه هبقى انزل لكم تفاصيل الرحله دي وازاي تقدموا وايه والرحله بتبقى شامله ايه. بعد ما رجعت بقى حرفيا مجرد ما انا نازله من الاتوبيس ما اسمعش كلمه سفر خالص. انا برضو ما اقدرش افتح بقي في الكلام ده، بس انا مش عارفه ازاي امهد لها ان انا عايزه اسافر تاني. فمستنيه اقرب رحله الصراحه للوزاره عشان اسافر معاهم مره كمان. لو حد بيقول لي صوتك واطي ليه؟ عشان ماما ما تسمعنيش. يا رب ما تشوفش الحته دي من الفيديو عشان ما تعلقش. بس فعايزه الخص لكم بقى الفيديو ده في كام بوينت كده مهمين. اول حاجه انك تكوني مسؤوله عن نفسك، تشتغلي تحوشي لان محدش هيديكي ولا مليم. تاني بوينت انك تزني كتير كتير قوي قوي قوي، حسسيهم ان انتي لو ما سافرتيش هيحصل لك حاجه. مش انا فعلا كان هيحصل لي حاجه، كنت هموت خلاص اتخنقت. تالت بوينت انك لو هتسافري فعلا تسافري مع ناس ثقة جدا، يعني ناس تكوني واثقة فيهم زي ما واثقة في نفسك بالظبط. مش اي حد وخلاص، مش اي واحدة صاحبتك تقولك انا عايزة اسافر تسافري معاها. لا، لازم تكوني واحدة انت عارفاها كويس جدا، اهلك عارفينها كويس وعارفين اهلها، واثقين فيها. واثقين فيها زي ما واثقين فيكي بالظبط، علشان يستأمنوا ان انت معاها، ويستأمنوا واهلها برضو يبقوا مطمنين على بنتهم معاكي. لاني صدقيني انت شايله مسؤوليه نفسك ومسؤوليه الشخص اللي معاكي دي كمان. انا لما كنت مسافره كنت حاسه انا شايله مسؤوليه صاحبتي اكتر من شايله مسؤوليه نفسي، لان انا قدام اهلها مسؤوله عنها وقدام ماما مسؤوله عني وعنها. قبل ما تسافري لازم تعرفي كل تفاصيل الرحله، كل تفصيله صغيره. هتروحي فين؟ هتقعدي قد ايه؟ هتصرفي كام؟ المكان اللي انت قاعده فيه ده مستواه عامل ازاي؟ مين الناس اللي هتبقى معاكي؟ الرحلة دي انت طالعاها كده مع نفسك ولا انت طالعة مع جهة حكومية تبقى متأمنة ولا ايه؟ كل ما هتقدمي تفاصيل اكتر لأهلك كل ما الموضوع ده هيريحهم نفسيا، لانهم اكيد مش هيبعتوكي كده مع اي حد وخلاص ولا لأي مكان وخلاص. لو انت عايزة تبدأي بالسفر انصحك انك تسافري مع وزارة الشباب والرياضة دي، لانها متأمنة جدا، حاجة حكومية. الرحلات اللي انا طلعتها بتاعت الاقصر واسوان البنات كانوا في مكان والولاد في مكان. يعني البنات لما كنا احنا في الاقصر الولاد كانوا في اسوان. بعد كده بدلنا، واحنا مسافرين اسوان الولاد كانوا مسافرين الاقصر. فالموضوع كان مريح ماما جدا ان الموضوع متأمن بنات بس. السكيورتي كان عالي جدا. احنا حتى في القطر كان معانا شرطة عشان يأمنونا. كل مكان بنروحه طبعا تبع الوزارة فمتأمن. رحلة شرم الشيخ برضو كانت متأمنة جدا. أكيد انتوا عارفين شرم مشددين هناك جدا في الأمن، وحتى على الطرق في اللجان وكل الكلام ده. المشرفين بيعاملونا كأننا ولادهم حرفيا. لو انت عايزة تسافري بقى برا مصر فانصحك لو انت هتسافري لاول مره انك تسافري مع شركه سياحه عشان ما تكونيش لوحدك. انا اتهورت وسافرت مع نفسي كده هو من غير شركه سياحه ولا حاجه، بس ده لان انا كنت عارفه كل تفصيل عن كل مكان انا رايحاه وليا ناس هناك معايا في كل خطوه. انما انت لو هتسافري يبقى يفضل يا اما تسافري منحه دراسيه مع مكان معتمد او جامعه او حاجه هتبقى مسؤوله عنك، فلا قدر الله لو حصل اي حاجه في جهه مسؤوله عن سلامتك. يا اما لو هتسافري سياحة يبقى مع شركة سياحة. ممكن تسافري مع اختك اول مرة او مع اخوكي، او تسافري مع حد يكون اهلك فعلا واثقين فيه
بعد كده تطلبي انك تسافري لوحدك لو خلاص الموضوع بقى بالنسبة لك سهل. انا لسه لحد دلوقتي الموضوع مش بالنسبة لي مش سهل خالص وصعب جدا، وبعافر لحد كل نزولة وكل خروجة حتى لو جوه القاهرة هنا هو. بس ادينا بنحاول وبنعمل اللي علينا. لو عجبكم الفيديو واستفدتوا منه مستنية رأيكم في الكومنتات، وقولولي نفسكم تسافروا فين سواء في مصر او برا مصر. متنسوش تعملوا لايك وشير للفيديو دوت وتشتركوا في القناة عشان يوصلكم كل جديد، واشوفكم الفيديو الجاي. باي.